البنات كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحه لاباس كلشي هو هذاك. المهم اليوم جيتو معنا فيديو جديد. الفيديو اش غيكون يسرا؟ كيتسمى مهم كيتسمى حرف اسم ولد او بنت، اسمه جماد وداك الشيء، اسم ولد او بنت راكم عارفين. المهم هذا الفيديو شفناه وعجبنا وقلنا حتى حنا بغينا نجربوه. ديجا كنا كنلعبوها شحال هادي كلشي تقريبا وقيلا لعبه، كاينش اللي ما لعبهاش. المهم غادي درت لها واحد القضيه خليني نكمل ولا وهي اللي كتقاطعني خصها تحمسها بقات غن درت هنايا درت بزاف د الحروف، يمكن شي 10 ولا 12 الحرف. المهم غنلعبوا ولا قدينا عليه باش ما يجيش الفيديو عاوتاني طويل بزاف. ها هما غنختاروا حرف، كل وحده غتختار مره، وكل مره غنختار كل مره غنختاروا حرف هو اللي غادي نديروا فيه. المهم اللي ما كانش من اللعبه غنديروا فيه اسم ولد واسم بنت والمدينه والجماد شنو نديروا كورونا. واحد الضحك بس لا بصح نيت خاصنا الكورونا بلاتي. المهم ما ديروش لها المهم الله ندير الكلسه نديروا الكورونا. لا فين هو الكورونا؟ قاينه ها هو هنا الكورونا دابا هنا ونحطو هنا بيناتنا. قانون اللعبه اللي غيسالي الاول عنده الحق يحبس الاخر. المهم ها هو اللي غيسالي الاول عنده الحق يحبس الاخر، فهمتوني؟ هنا كيف ما قالت لكم يسرا شرحت لكم بهذه الحروف غنختاروا منهم وغادي والحرف اللي جا اللي سال الاول يحبس الاخر. المهم ولا فتنا دقيقه زعما كاين في شي حرف زعما طولنا فيه بزاف صافي غادي نحبسو، الا زعما ما كانش فيه بزاف ديال الاختيارات ولا هذا. يلا نبداو على بركه الله. شكون اللي غيبدا الاول؟ غادي نلعب على عندها قصه نلعبوا على يلا سير. يلا لا في شت. لا في شت. يلا ماشي مشكل لعبي. يلا غادي نختار اخي هي نختار شي حاجه اللي ما عرفتي هيش. شنو هي الوار؟ انني ما بغيتش نستسلم ديك اللعبه ديال لا استسلم ابدا. نشوف فقط بلاتي ما تختاري خصنا نقادو اش غيكون فيها باش نكتبهم بالدور بداكشي اللي زعما غادا مقادين. هانتي هنايا ديري حرف، هنايا حرف. شحال قسمتي لوحده؟ 1 2 3 المهم انا درت هذا 4 5 عشوائي. 6 ياكي اسم ولد 1 2 3 6 اسم بنت جماد. شنو كي درت ليه؟ عرفتي ما كيبانش داكشي عشوائي. جماد بلاتي حرف حيوان اسم بنت دولة بلاتي جماد مدينة جماد حيوان دولة ومدينة. نديرو خضر دولة ومدينة بزاف. خلينا ساكتة. حيدي هادي وكتبي خضر فواكه، اسمهم خضر وفواكه. يلا نبداو على بركة. نختار حرف الواو. عرفتي ما كيبانش والو سي با غاف. المهم الواو. يلا لا كيف يلا نبداو البنات. 1 على بركة الله. 2 3 ستوب. حبسي كنقصي مني والله ما لقاش. يلا سيري صافي حبسي ساليتي. يلا اسم ولد كريم. خليتي كمال خليتي كيش من ديك الساعه انت خليتي كمال.
اسم بنت. كوثر. عيقت. خليتي كاميليا، خليتي طاحت بالي كوثر. جماد ما درت. كارطة. كارطة. ايه قمر. ايه حيوان. كنار. كلب. اش كنتي كتبقى منه؟ كتبت كاميليون. راه كاين فعلا النيت هذاك اللي كيبقى يتحول اللون ديالو. قولوا لها البنات واش كاين ما كاينش، والله حتى كاين، المهم والله حتى كاين. كملي. دخلوش قلبي. اي دولة. كاميرون. كونغو. خضر. ما درتش. كرم. الكرم هذاك اللي داير بحال سميتو الكرم. الكرم اللي هو سعود. الكرم. الحرم. ما كتقالش الكرم. كرم. الكرم هذاك اللي هو الكرم. عرفتي واش عرفتي هذاك اللي داير بحال عرفت شو كيدير ولكن الكرم ماشي كرم. كرم. كملي. فواكه. ما درتش. كرموس. عاد قلت لكم واخا ربحت ما درتش نقط. لا بلاش نقط صافي، انا ربحتك، انا هاد الاولى ديالتي. خسرات اخوتي ما كتبتش عارف شنو هو. ايوا صافي. يلا انا نختار. باش نعاود نديرها. سير عاودي اكتيفا ما كيبقى نزرق سعيد. خاء. كتقلبي شنو هاد الحرف يوسف؟ خاء كيكتب. قاسم كتكون كتقلب على شي واحد ينقلك كتلقى والله ما شفتك قسما بالله. كتلقى كيسوق يشوف ما كتخاص. ايه لا ما معناش. ما فيهاش دولة. ما لقيتش خوان خوسي. الخاء ما فيهاش دولة. ما تقوليش ما وراكناش على ماشي مشكل. سيري ما عندوش دولة. ايه شكون شاف؟ كيديروا مدينه ولا دوله ياك؟ لا غير مدينه ولا دولة. خوان خوسي راه مدينه. كاين مدينه بالخ. خوان خوسي خريبكا. اش كتبي؟ اش كتبي؟ ولا علاش كتبيها؟ قلت انا كتبها. كتبتها. لا ما قلناش مدينة قلنا دولة. لا لا حيت معناش. ما فيهاش، حيت ما فيهاش. في المكسيك نسيت. لقيتي فاكهة؟ اه الا كاين خضار. ما لقيتش انا فاكهة. علاش كتشوفي فيا؟ كنشوفك في الكاميرا. وراه غنحبس. كنشوفك في الكاميرا كتشوفي فيا. لقيت انا ساليت وقالت لي غير فاكهة. اصلا هادي ما كايناش حيدا ما كاملاش. يلا صافي يلا عايش نشوف. لا كاينش فيها صاحبتي فاكهة. يلا يلا اسم ولد خالد. ولا خلود. خا جمال. خزانة. خابية. حيوان. حيوان. خنزير. خنزيرة. فين جبتها هادي؟ دولة ما درتش. خريبكة. دولة أو مدينة. ما قلناش مدينة ما خليتوش نفكر فيها الدماغ ديالي وقف. خضر. خيز خيار. خيزو ولا خيار؟ خيزو خيار. كيجيو شحال ندياشو. يلا اختار. شكون ربح هنا؟ انا. علاش تشكون بعدا؟ حيت انا عندي ناقصه وحده، انت راه ناقصينك جوج. عيقتي. يلا يلا نوريكم.
الاخر ما كيبانش لهم. الباء هذا هو. الله يختي حساسه بزاف. ستوب اختي حبسي. يلا زيدي. اسم ولد بعض بسام. بسمه. براد. ها واخا نهضر معاك نقلب هذه المشكله. براد. بانيو ولا باليزا اللي بغيتي. جماد. براد. جماد. براد. حيوان. ببوش. ببغاء. دولة. برازيل. باريس. دولة أو مدينة. خضرة. انت قلتي لي الباربه ماشي باربه. عمري سمعتو قالوا الباربه. باربا. هاي قلت لكم عاوتاني في الاول. اش قلتي في الاول؟ كرم. هادي كرم. الكرم قالت كرم. باربه. الباربه. ما علينا. فواكه. بعويد. ما كاتبه والو. والله ما كاتبه حاجه. بعويد. بنان. الله. انا خليتيني والله. خاصك تكوني سريعه. لغه سريعه. يلا سعدي. ما اش ديك الضحكه الشرير. ما طفروش. لا والله باقا ما شفت. لو بلاتي ولا واش شفتي. اجي جوي عينك كنشوفك في الكاميرا. والله ما كنشوف فيك. سيدي جات حنا. المهم الا سمعت شي صداع غير بنت اختي. فواكه كاين تنولي بقى ليا. او ما كاينش. صافي نحبسوا. غنشوف اكثر واحد عدو فيهم غادي يربح. ما يكونوش كيتعاودوا. جمال. جمال. ضربي عليه. جمانة. جميله. جنطة. جزيره. كتحرك. جراد. نقولوا جراد باش تحسب. دولة ولا مدينة. القمر. جرادة. كاين في الجزائر. حنا قلنا بلد حيت كاينين بلدان. مدينة في الجزائر. لا قلنا جرادة. كاين قليم. كاين ما عاد شنو. لا بابا انا عارفاها مدينة. سمحوا لي. سامحوني. انا كيسحب لي في الجزائر مع احترامي لخوتنا الجزائريين. كيسحب لي جرادة مدينة جزائرية. البنات ديال المغرب اللي من جرادة سبوها. سالينا. يلا سيري. سيري ضربي عليها. والله ما نضرب عليها ولا مدينة. قلنا مدينة او دولة. انت لقيتي مدينة. لا دايرين دولة مش مكتوب هنا. لا ولكن انا احق لي ليك حيت عندي دولة. كملي. خضر. جزر. ضربي عليها وانا اللي رابحه في هذه حيت هي دايره مدينه. لا دايره مدينه. الناس يحكموا. فقره 1 2 3 4 الرابعه. نديرو مدن. هي دارت مدن يسرا. لا يسرا ما تحماضيش. لا اش كتحكري عليا. ماشي كنحكر عليك ولكن نورمالمون هاد الجمله واحد ليا واحد لي. لا انا عندي واحد جوج عندك ثلاثة. لا عندك 3 4. عندك 3 وعندك 3 4. عندك 3. حكموا اختي نتوما في لي كومونتير. حتى حد ما هادي راه بغات تحقر عليا.
مزيان. كتضحكيني واش كدير ديك النظره. قبل الكاميرا كندخل انا شويه لا غيابلو. لا باش والله سا كنفكر لما كنشوفك اصلا انا بحال هكا سير اش باقي لك؟ بقي فواكه. الساعه ولا ما قالت حاجه؟ كاينش فواكه. كاينه لا طفل. ملي كتطلق لي عينها ما كانوش دير علينا تجي ولا تجاوب. والله صدقني بلي صدقني بدك الفواكه. يلا صافي المقطع صافي. ايه وراني شتها ما واش كتبها باش ما تضربيش عليها. بقيتي فيا كملت. لا لقيتك قلتي مني والله حتى غنكتبها. عرفتيني عرفتك خوضه لقيتيها مني والله منك والله. لا كتبتي بعدا والله ما تدوز ليك. انا نقول لك يلا سيري والله تدوز. ما تدوش. ولكن انا ما شفتش ما عندك سلمان سلمى انا سنعود. لا سيدي لا سالم ولا يدندن اللي تسالم. من المهم قبل بعثتي وقيتي لي سلمان وما عرفت شنو. سالم سعيد سلمى سميرة. كنت ندير سميرة ساروش سلطعون سنجاب سلطنة عمان السنغال. تحية السنغال اللي معايا واحد بواحد لعدة حباتي. تخيل كنا مدينش فيديو والله وي في 26 دقيقة. سفرجل سفرجل. ولكن انا بغيت نكتبها وما كتبتهاش. قلت سفرجل سفرجل كتبتها وقلت ممكن تكون غلط. خضر فواكه ما تكذبيش. سوريزا. سوريز. سوريزا. لا انا عندي واحد. لا اختي نقلتي مني خضره. لا. نقلت لك الفواكه. ما نقلتش منك. انت شكون انتيا؟ شكون انتي؟ راك شتي راك في الكاميرا كباينه. بس والله بغيت نلمح شي حاجه ما لقيت شي حاجه. شفتي اصلا الناس المتبعين قالوا لي في الكومونتير. واخا تكون دايره لايف صدق خذ. المهم تكون هذه اخر وحده حيت بان لي الفيديو غيجي طويل بزاف باش ما نطولوش عليكم. هذه الالف يعني قمر. امر بالقاف. ما عرفت. طحتي بعيدي صافي. انا وحده فيها ناري ما يمكنش. تخلطي ما تقولش مني. شنو نقول من عندك؟ تبي طفراه؟ والله تطفرها الحمد لله. ايه
وحق الله العظيم مش علاش كي درت لي اسيه كي نشوفها فيك وكدير ما نبان باش درت باش عندك تقديم هادو من الجوج اللي درت ما تاخذش انا الشيء القصير. كنتفكر ملي كنمشيو عند مالين الخضر اش كنقولوا لهم انا كنتفكر شنو هذا ديري اوكي ديري اوكي. كنشوف فكا بقيتي لا هاد الجولة شرسة. كنحاول نتفكر والو. راسي في غسله هسه بزاف شوفي شباب نشوفك شكون هي كتشوف فيا كاع هي هي الفوق ليا اصلا. غنختاروا رقم اخر شنو بقيت مش واحد في الأ فواكه وخضر جوج كل واحد زين على خضر اما كاينش فوق الخضر ما حيتهم على قيد خضر فواكه انت شنو بقيت الخضر على قيد خضر بجوج جوج بصح خضره شنو كنديرو كنطيبو بها تيديروا شنو ارز بطاطا بطاطس بصله دجاجه. شنو حفتالي شنو حفتالي نقلبوا على انا ويا اللي لقات تاخذها اللي لقاتها تقولها وتاخذها. يلا قولي شنو حفتالي. اصفر جد. زيدي شي حاجه غتكون باللغه العربيه ولا بالعربيه ولا ابغيكو هو ما علينا. قلنا شنو هي الخضره اللي لقيتي. سيري بحالك. لاسبيرج ها لاسبيرج لا اسبرج يعني شنو بالعربيه ما عرفتش انا دفيت الخضره. ما علينا يلا بداي. امين ولا اريكو فيغ اغيكو انا قلتها. غادي نبداو دابا الجوله الرابعه ولا الخامسه باش ما يجيكمش الفيديو طويل غتكون هذه هي اخر جوله. يلا اسم والد. ايه انا حيت هاد والد امير امين اميمه ايه الومنيوم الوان افهم دوله امريكا استراليا افغانستان. الخضر ما لقيناش. ابغيك ما لقيتيش أبغيكم ما بيع. كتبتيش ما تكتبيش. فواكه اناناس ما كتبتيش. شافشه من عندي الفتايات ها نتوما جميله. كتب انا بيضه ما ها نتوما كتبتيش. كتبتها طيب باش كتكتبي المتتبعين ديالنا. ما علينا البنات. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الا عجبكم خليو لنا لي لايك وتابوناو عندنا باش تطلع لنا القناه. وهذا ما كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الى اللقاء. شكون إلى محمد؟ حلقه انا بيان سور اولا انا ولات الفكره وانا قلت لك واخا ندير ولات الفكره. شنو ولات الفكره ربحك بزز ويلي ولات الفكره. خليو لنا لي لايك ولي كومونتير خيتي. ايوا نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. الى اللقاء. باي.